غادي نحاولوا نديروا التصحيح ديال واحد التمرين موضوعاتي حول درس التحولات التلقائية في الأعمدة وتحصيل الطاقة. تمرين نموذجي اللي هو على الشكل التالي. إذن هنا غنحاول نقراو هذا التمرين. نعتبر العمود ذو تبيان جانبه. انطلاقا من قطبية العمود بين كيفية اشتغاله وأعطي تبياناته الاصطلاحية. إذن ها هو العمود اللي على الشكل التالي. فوالا. يعطي العمود تيارا كهربائيا شدته I 12 ملي أمبير في ذرة كهربائية لمدة دلتا تي 10 تسوايع. أحسب كمية مادة الإلكترونات المتبادلة تلقائيا NE بالاستعانة بالجدول الوصفي للتحول الحاصل. حدد العلاقة بين NE و X فينال. باء أحسب كتلة الفلز المتوضع عند إلكترود الفضة. المعطيات اللي هي على الشكل التالي: الكتلة المولية ديال AG، الكتلة المولية ديال الكويفر، و أ فاراداي تقالنا 0.65 10 على بويسونس 4 كولوم مول موان 1. إذا لنبدأ على بركة الله. السؤال الأول اللي هو على الشكل التالي: انطلاقا من قطبية العمود بين كيفية اشتغال التبيان. إذا هنا اش كنلاحظوا؟ تنلاحظوا من خلال التبيانة الاصطلاحية هنا عندنا الأنود وهنا عندنا الكاثود. الأنود بجوار إلكترود الكويفر والكاثود بجوار إلكترود الأرجون. إذا هنا غنحاول نوضع التبيانة، هي التبيانة الاصطلاحية. دائما تنحطو هنا الانود وهنا الكاثود وكيجي في وسطهم القنطرة الملحية. إذا هنا اش غيكون عندنا؟ غادي تكون عندنا هنا سي او دو بلس اكو، وهنا اجي بلس اكو اجي. إذا هذه هي التبيانة الاصطلاحية. والكيفية ديال الاشتغال هنا عندنا عند الانود. هنا فوالا عند الانود اش كيوقع؟ كتوقع أكسدة. شنو هي الأكسدة؟ غتكون هنا أكسدة ديال الكويفر. دونك عندنا سي او سوليد اللي غادي يعطينا سي او دو بلس اكو بلس دوز الكترود. و عند الكاثود كتوقع عندنا اختزال. يعني اش غادي يوقع عندنا؟ غيوقع عندنا هنا ا جي بلس ان الكترون اللي غتعطينا ا جي صلب. دونك هنا الا بغينا نحاولوا نحصلوا على المعادله الحاصله، الاختزال الحاصل، المعادله الحاصله هي المعادله الحاصله هي اش كنلاحظ انا؟ تنلاحظ عندنا هنا دوز الكترون، ليشونج ديال واحد دوز الكترون، وهنا ايشونج ديال ان الكترون. دونك هنا اوتوماتيكمون هنا غنضرب في جوج. اش غيولي عندنا؟ غتولي عندنا سي او صلب زائد 2 ا جي بلس اكو اللي غتعطينا بالدور ديالها سي او دو بلس اكو زائد 2 ا جي صلب. من بعد غنحاولوا نشوفوا شنو كيوقع هنا في القنطرة الملحية. الدور ديال القنطرة الملحية قلنا هو هنا تنتقل الالكترونات من مقصورة النحاس هنا لو سونس ديال لو كورون، وهنا العكس ديال لو سونس ديال لي زيليكترون. هنا لو سونس ديال لو كورون ديال التيار الكهربائي، وهنا المنحى ديال الالكترونات. غادي يبقاو لينا هنا الدور ديال هاد الكاتيونات والانيونات. اذا هنا من طبيعة الحال هنا المنحى ديال كا بلس في هاد لو سونس من الكترود ديال الكويفر فير الالكترود ديال لارجون، والمنحى ديال الانيونات من الكترود ديال لارجون فير الالكترود ديال الكويفر. دونك هنا غادي نجيو للسؤال الثاني. اللي هو
يعطي العمود تيارا كهربائيا شدته E تيغال 12 ملي أمبير في دارة كهربائية لمدة دلتا تي تيغال 10 اور. احسب كمية مادة الإلكترونات. حنا تنعرفو العلاقة اللي تنعرفو عندنا حنا E Q إيكال E دلتا تي كي تيغال كمية الإلكترونات فوا الفاراداي امبليك. حنا دابا حنا هنا بغينا نخرجو ان ان ديال لي زيليكترون كي تيغال اي فوا دلتا تي على اف تطبيق عددي 12 فوا 10 موان 3 لأن عندنا ميلي أمبير مضروبة في دلتا تي لأن هي 10 مضروبة في 3600 نحولوها للسكوند مقسومة على 9,65 10 على بويسونس 4 كي تيغال 4,5 فوا 10 على بويسونس 3 مول. من بعد غادي نمرو للسؤال رقم 3. السؤال رقم 3 اللي هو على الشكل التالي بالاستعانة بالجدول الوصفي. دونك هنا خصنا ضروري نديرو الجدول الوصفي. العلاقة بين ال E و X فينال. حنا تنعرفو بأن 2AG بلس AQ زائد 2 زيليكترون كيعطينا 2AG صلب. هنا في الحالة البدئية عندنا هنا 1 فوا 10 موان 2 مول، وهنا عندنا ان الكترون، وهنا عندنا ان نومبر دو مول، هنا نومبر دو مول ديال اجي. دونك هنا ما كاين ماشي صفر، ماشي بحال داكشي اللي كنا كنديرو. دونك هنا 10 موان 2 ان او ان ديال اجي. عند هنا في الحالة البدئية وفي الحالة النهائية. دونك عندنا هنا 1 10 موان 2 موان 2 زيكس فينال لأن عندنا هنا 2 فوالا، وهنا عندنا ان الكترون موان 2 زيكس فينال لأن عندنا هنا 2 كيعطينا اكس فينال، تيعطينا هنا ان ديال اجي بلس 2 زيكس فينال. دونك هذا هو الجدول الوصفي. نستنتج اش كنستنتجو من الجدول الوصفي بأن ان ديال الالكترون كيتيغال كومبيان اللي داكشي اللي تحول ان الكترون كيتيغال 2 زيكس فينال. دونك هي هذه العلاقة اللي بغينا هنا، العلاقة بين ان او والتبادل. احسب كتلة الفلز المتوضع عند الالكترون. دونك هنا كنا درنا الف وهنا غنديرو باء. اذا هنا كتلة الفضة المتوضعة، كتلة الفضة المتوضعة هي على الشكل التالي: لا ماس ديال اجي، هذه علاقة معروفة من الجدول المشترك، يتيغال النومبر دو مول ديال اجي فوا لا ماس مولير ديال اجي كيتيغال اوسي كيتيغال ان ديال اجي هي 2 زيكس فينال فوا لا ماس مولير ديال اجي كيتيغال 2 او اكس فينال هي ان او فوا لا ماس مولير ديال اجي كيتيغال شحال؟ لقينا 4.5 10 أس ناقص 3. هذه هي ان ديال لي زيليكترون، هي هذه ها هي مضروبة في لا ماس مولير ديال اجي. لا ماس مولير ديال اجي هي 107.9 غرام، وبالتالي لا ماس ديال اجي المتوضعة إيتيغال كومبيان 4,9 10 موان 1 غرام. إذا كنلاحظوا بأن التمرين سهل ولكن راه تيبيك موضوعاتي ضروري باش تفهم الدرس. وإلى اللقاء في حلقة قادمة إن شاء الله.